السلام عليكم الاخوان المشاهدين الاخوات المشاهدات، مرحبا بكم في قناتكم وقناه ابو مريم. كنتمنى من الله انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحه جيده يا رب العالمين. تحيه لجميع المشاهدين وجميع المتبعين ديال القناه، ورمضان مبارك كريم للجميع. اللهم تقبل منا ومنكم الصيام، وكذلك الايام المقبله ان شاء الله يا رب العالمين يعاوننا عليها باش نصوموها بخير وعلى خير. بالمناسبه ديال الايام المقبله كنتمنى من الله انه هاد الايام ان شاء الله تكون خير وفيها اخبار ان شاء الله للعالقين لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. الناس اللي كاينين في الولايات المتحده الامريكيه، اللي كاينين في اوروبا، اللي كاينين بطبيعه الحال في الخليج، في السعوديه، في الامارات، في مجموعه من الدول بطبيعه الحال اللي عندي معهم اتصال وكيعاودوا لي مساكين المعاناه ديالهم اللي كاينين لا في العربيه لا في الامارات ولا في السعوديه. فعندي معهم اتصال هاتفيا بطبيعه الحال واتساب، وكذلك في الميسنجر. فمعاناه كبيره كيعيشوها هاد الناس هادو. في هذا النهار هذا ان شاء الله غادي نطرقوا لمجموعه ديال المواضيع، منهم ما غاديش نقول لكم الكيفيه ديال الملء، ولكن غادي نشير لكم واحد النقطه ديال الملء ديال النموذج، وكذلك الناس اللي تسالت لهم الريزيدنسيا، اللي تسالت لهم الاقامه ديالهم في المغرب، وكما نقولوا حنايا الحظ ديالهم من هذه البواخر هذه اللي مجا دابا، واش عندهم حق يجيو، واش عندهم المسائل النقط كامله غادي نطرقوا لها ان شاء الله يا رب العالمين. وكذلك الموضوع اللي كيفاش حتى فكرت هاد الوزاره ديال الخارجيه الاسبانيه انها تعمل هاد الرحلات. وكذلك بالنسبه للاخوان اللي عالقين، نجوب هي الاوليه نبداو بها، اللي عالقين خارج الوطن فمعاناه كبيره كتعيشها كما كتشوفوا معنا في الاخبار. اخوان ما كاينش شي حاجه رسميه نهائيا، جماد تام لهذه الحكومه المغربيه حول هذا الموضوع. جماد يعني موت، ماشي جماد، موت حاليا، موت يعني ما كاينش تفكير. دازت شهرين ما كان لا تفكير في هذه الجاليه. كانت وعود في الاول انه غادي تخصص 60 طائره، انه غادي تعمل هذه، ومن بعد خرج رئيس الحكومه ونفى داك الشيء وقال بانما غادي تكون يعني العوده ديال هاد الناس نهار اللي غادي تفتح الحدود، نهار اللي غادي تفتح الحدود. وهذا هو اللي صدم واحد المجموعه ديال العالقين خارج المغرب. حتى الناس بقات كتعمل يعني اكتئاب، وصلت الاكتئاب، وصلوا الناس اللي مرضوا، والناس اللي بقات بهذا المعنى هذه تبول في حوايجها يعني بالاكتئاب وبالمرض وبالانزعاج ديالها لهاد المسائل هذه. ف كما كتشوفوا 500 درهم للاسره اللي كتعطيها القنصليه في الخزيرات للاسره، يعني 50 اورو في الاسبوع، 50 اورو في الاسبوع للاسره بطبيعه الحال باش تجيب الاكل ديالها وتجيب المسائل ديالها بطبيعه الحال. ف شحال من عائله كتستافد، شحال من الاشخاص، 6000 واحد على حسب قول الحكومه، 6000 واحد على حسب قول الحكومه اللي كتستافد من هاد كما نقولوا الاستفاده اللي كتعطيها الوزاره الخارجيه بطبيعه الحال للناس اللي عالقين على برا. و30000 ولا 25000 اخرى. شنو المصير ديالها؟ المعاناه في المعاناه في المعاناه. يعني كما نقولوا حنايا الله يجزي اللي كان السبب في هذه المعاناه، لا الناس اللي داخل المغرب ولا الناس اللي خارج المغرب بطبيعه الحال. بالنسبه للناس اللي داخل المغرب فكانت كانوا رحلات لايطاليا. ما نهضروش على الرحلات الجويه، كانت مجموعه من الرحلات الجويه لا لفرنسا ولا لبلجيكا ولا لهولندا، وكذلك حتى لإسرائيل كانت رحلات جوية لإسرائيل، نقلة الرعايا اليهود إلى إسرائيل. والناس أخرين لهم الله بطبيعة الحال. فباخرة خرجت لإيطاليا هذه في الأسبوع الماضي، وباخرة خرجت لفرنسا بطبيعة الحال نهار 12، وكاينة باخرة أخرى مازال كاين حد الباخرة غادي تمشي نهار 19 في الشهر، باخرة نهار 19 في الشهر. يمكن الناس ديال بلجيكا نعاودها، يمكن الناس ديال بلجيكا يمشيو، يمكن الناس اللي عندهم الجنسيه الاسبانيه يمشيو، الجنسيه الاسبانيه يمكن لهم يمشيو لهاد الباخره. ما كاينش الحدود مشدوده باش تمشي للمكان الاقامه ديالك. بالنسبه للاتحاد الاوروبي ما مشدوداش، بالنسبه للاتحاد الاوروبي كنعاودها انك غادي تمشي للاقامه ديالك فين كتسكن
ما مشدوداش الحدود بالنسبه لك، فقط كيعطيوك ملي كتوصل تما او لا تقدر تطلبها واحد لوتوريزاسيون من الدوله الفرنسيه انك تتنقل. بالنسبه التنقل، بالنسبه باش تمشي كنت في عمل ولا كما شفتوا راك جاي المكان الاقامه ديالك، فانت مسموح لك تمشي المكان الاقامه ديالك، ما كاينش الحدود مشدوده. كنعاودها، الناس اللي باغيين يجيو لاسبانيا يمكن لهم حتى ديك الطائره ديال الباخره ديال فرنسا يمكن لك تمشي فيها نهار 19، تكون عندك الجنسيه اوطوموبيل بطبيعه الحال، كل شيء من غير الاقامه الفرنسيه اللي عندهم الاقامات تكون عندك ديال فرنسا اللي يمكن لك يكون عندك مكان في هذه الباخره. بالنسبه للباخره ديال تجي اسبانيا نهار 22 ضروري تكون عندك الجنسيه الاسبانيه او الاقامه الاسبانيه. الناس ديال فرنسا ولا بلجيكا ولا ما يمكن لهمش يجيو في هذه الباخره هذه، وتكون عندك طوموبيل. كان استياء كبير للناس. شوفوا التعليق في ديك تويتر ديال الامباخادا، شوفوا تعليق ديال الناس، واحد المجموعه ديال الناس على الاستياء ديالها. الناس اللي راجلين علاش ما عندهمش حظ في هذه الطائره. كما كتعرفوا كان واحد المجموعه ديال الاستياء ومجموعه ديال الاضرابات حول القنصليات اللي كاينين في المغرب، اسبانيا، القنصليات الاسبانيه بطبيعه الحال، ومجموعه ديال الناس قاموا كما نقولوا دعاو السلطه ولا الحكومه الاسبانيه ودعاو حتى الحكومه المغربيه على التهاون ديالها في هذا الموضوع هذا. دعاوهم قضائيا، يتابعوهم قضائيا، لان شحال الناس ضاعوا لها بزاف د الحوايج، الناس مرضت، شحال الناس ضاعت لها مشاريع ديالها هنايا، شحال الناس بزاف الناس يعني ضاعوا لهم امور. فلذلك قررت، وكما قلت لكم هذه ماشي الباخره الاولى، قررت اسبانيا، الحكومه الاسبانيه باش تبدا المشروع ديال نقل الرعايه ديالها لا الاسبان ولا العالقين المغاربه اللي عندهم الاقامه، تنقلهم كاملين ان شاء الله في هالاسابيع المقبله. ما كانش غادي تفتح الحدود حتى شهر 9 ولا شهر 11 غادي يمكن لكم تنقلوا، لا ان شاء الله يا رب العالمين كاملين في هالايام المقبله تكون باخرات اخرين ويكونوا رحلات اخرين ان شاء الله، لا بالنسبه للناس ديال اسبانيا ولا الناس ديال دول اخرين يمكن لهم بطبيعه الحال يمشوا لاماكن الاقامه ديالهم. فكما قلت لكم هذه ماشي الباخره الاولى. فالملء ديال هذاك النموذج سهل، ماشي شي حاجه صعيبه، يمكن لكم تجبروه عند الاخ ابو رزان وعند الكريم كسري، وكذلك عند الاخ عثمان برشلونه. اخ عثمان برشلونه اللي هو متطرق لهذا الموضوع هذا من البدايه ديالو للنهايه، وكنحييه على هذا الشيء هذا. ربما اليوم غادي يعمل كيفيه ديال الملء ديال داك الاخر ديال هذاك النموذج، باش يمكن يكون عندك مكان في هذه الباخره بطبيعه الحال اللي تخرج نهار 22، وفقط للناس اللي عندهم الطوموبيل. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الطوموبيل قلنا لكم يمكن تتصلوا مع شي واحد عنده الطوموبيل، ولكن من الاحسن باش ما تكونش لك واحد المشكل، راك غادي تجي وربما توصل لمالاغا وهو يشبر اتجاه وانت تشبر اتجاه، ماشي بالسهل انه يجي عندك شي واحد، لان الحدود مشدوده ما بين المناطق هنايا. لان كما انت دليت انك ماشي فاش غادي تجي، فاش غادي يجي عندك شي واحد تما، ما كنظنش خص ضروري تكون في نفس المدينه اللي انت ماشي ليها باش يوصلك حتى للمدينه بطبيعه الحال. ماشي انت غادي لبرشلونه وجبرتي الطوموبيل ديال مدريد غادي تركب فيها من الصعب وربما يشكل لكم خطر ولا يشكل لكم شي حاجه من بعد. بالنسبه للناس اللي ما عندهم تسالاو لهم الوريقات، الناس اللي تسالاو لهم الوريقات الاخوان، فحاليا ما كاينش حظ وما كاين حتى شي جهه خرجت شنو تعمل مع هاد الناس هادو. ما يمكنلكش انت غادي تخرج من المغرب بطبيعه الحال الا ما كانش شي قرار يعني من الحكومه الاسبانيه انه فعلا غادي تسمح لهاد الناس تستقبلهم رغم انتهاء الصلاحيه البطاقه ديالهم. فما كاينش شي قرار لا من الجهات المعنيه اللي هي وزاره الهجره ولا الوزاره الداخليه ولا الاسترانخيريه انها غادي تسمح للناس واخا تسالات لهم الريزيدنسيه انهم يدخلوا لاسبانيا. وبطبيعه الحال ملي كتجي تملا داك النموذج كيعملوا تما، كتعمل ضروري تعمل الصلاحيه ديال الانتهاء ديال الريزيدنسيه ديالك. فاذا كانت عندك الانتهاء الصلاحيه كما نقولوا منتهيه الريزيدنسيه ديالك، فما يمكنلكش انك تباسي لواحد النقطه اخرى وما يعطيكش الثمن وما يعطيكش صافي بانما انتهاء العمليه ديال الخلاص ديالك. فضروري حتى الشركه ما غاديش تقبل لك بطبيعه الحال الا كانت
الصلاحيه ديال الريزيدنسيه ديالك منتهيه. فلحد الان ما كاينش شي قرار. ربما ان شاء الله هذا اللي دابا حاليا غادي نبقاو نطالبوا به الجمعيات، والجمعيات تطالب بهذا الشيء هذا، انه حتى دوك الناس اللي انتهت لهم الصلاحيه ديال الاقامه ديالهم يكون لهم شي حل، ويكون لهم مكان طبيعه الحال بالتناسق مع هاد الشركات بطبيعه الحال ديال البواخر، باش ما تتحرمش هاد الناس، باش يكون لهم مكان، يكون حتى هي تعلمهم وتعلم السلطات المغربيه باش تسمح لهم بالخروج، باش يكون واحد التناسق بيناتهم، باش حتى هما يقدروا يجيو للمكان ديال الاقامه ديالهم هنا في اسبانيا. نتمنى من الله انه في الايام المقبله تكون مجموعه من الرحلات ونوافيكم بها ان شاء الله. وتحياتي لكم وشكرا لكم للمتابعه، ونتمنى من الله انكم تبارطاجيو وتوضعوا لايك، ما تنساوش لي لايك وتوضعوا لايك وتبارطاجيو الفيديوهات. تحياتي لكم، كان معكم ابو مريم، السلام عليكم.